اذكروا الله وصلوا على النبي. قاعد ودنا بسالفة نسولف فيها وندردش وناخذ منها فائدة ونستفيد. يقول لكم يا طوال العمار في شاب خذ أمه وطلع بها من البيت ووصلها اللي هو للبحر علشانها تنزه، وقام وعطاها ورقة وقال يا أمي هذا رقم جوالي خليه معش، إذا تأخرت أي واحد يمر أعطيه الرقم وخليه يكلمني. مشى الشاب وجلست الأم هذه تنتظر وقت طويل، ويوم جاء في الليل اللي هو جاء 2 شباب وجلسوا اللي على البحر وكانوا يتعشون، فإذا يشوفون العجوز اللي تمشي وتأخذ بقايا الأكل اللي كان طايح من بعد الناس اللي كانوا موجودين، لأنها كانت مستحية أنها تطلب أحد، فكانت أي شيء تعينه أنها تأكله. شافوها الشابين ذولا وراحوا لعندها الشباب وقالوا أنت جوعه يا أمنا؟ قالت ايوه، ما أكلت، ولدي مخليني هنا من صباح وأنا أنتظره ولا قد جاني وأبغى لي أكل. فعلا راح واحد من الشباب وخذا لها أكل من المطعم ورجع وعطاها الأكل وحطها عندها وجلست تأكل، وجلسوا اللي هو يكملون سمرتهم. ويوم جاء اللي هو الوقت المتأخر قدهم سايرين في يشوفون الأم منها باقية جالسة مكانها، وجاها وقالوا يا أمنا ولدش تأخر عليش، ودش تروحين معنا للبيت أو نحن نوصلش المكان اللي تبينه؟ قالت لا، ولدي اللي هو أعطاني رقم جواله وكلموه وشوفوا أين هو فين تأخر. أخذ الشاب واحد منهم الورقة وقرأ في شوف إن الابن ما كان بكاتب رقم جواله، كتب أي أحد يرى هذه العجوز يوصلها إلى دار المسنين. فأنصعق الشاب يعني إنه يقول الأم إن ولدش اللي هو كاتب الورقة هذه إن أي أحد يلقاش يحطش في دار المسنين ويوصلش إلى عندهم. على أنه دق رقم الجوال وحطه في إذنه ويقول يا أمي الجوال اللي هو مقفل، يعني يبقى يأخذ العجوز اللي هو بالسياسة اللي يوصلها معه البيت، أو إنه إذا هي تعرف بيتهم إنه يوصلها. قال لها الجوال مقفل يا والدتي وبنشلش نوديش معنا البيت. قالت ماني برايحة من هنا لأن ولدي بيجيني وأنا بنتظره وأنا متأكدة أنه بيرجع لي، ما أبغى ولدي اللي هو يجلس يدور لي ما يلقاني وهو حطني هنا وعطاني رقم جواله. أنتوا روحوا والله يستر عليكم وأنا بنتظر ولدي. حاولوا الشابين في العجوز هذه، رفضت تمام الرفض أنها تروح معهم وتجلس في مكانها تنتظر ولدها. راحوا الشابين وصلوا البيت وانسدحوا، وهم كانوا عزابيه الشابين ذولا. واحد منهم ما جاه النوم، قام ولبس ملابسه وشغل سيارته وطلع يبغى يشوف العجوز لأن الجو كان بارد ويبغى يتأكد إيش اللي صار معها، هل ولدها جاء ولا لا. راح الشاب يبغى يتأكد هل الأم جاها ولدها ولا لا على البحر. وصل اللي هو للبحر، في يوم وصل يلقى اللي هو سيارات الإسعاف والدوريات موجودة اللي هو الشرطة. توجه إليهم وسألهم إيش اللي صاير. قال والله لقينا العجوز هذه متوفية، صار عندها ارتفاع في ضغط الدم وجاتها جلطة وتوفت، ولقينا معها ورقة مكتوب عليها من يجد هذه العجوز يصلها إلى دار الرعاية. فانصدم الولد من وفاة الأم هذه، واستغرب من هذا الابن العاق في أمه، يعني ما تذكر أن عنده عيال، ما تذكر أنه بيصير فيه حقوق من عياله بعدين إذا كبروا مثل ما سواه في أمه. فإن شاء الله أنكم تستفيدون من سالفتنا وجعل ربي يسعدكم إن شاء الله.